السلام عليكم. كتحلم تسافر بلاد جديدة بلا صداع الفيزا؟ عندي لك اخبار زوينه. كما كيعلم الجميع، من 2024 المغاربة يمشيو لاذربيجان بلا فيزا. بصح، غير بجواز السفر مغربي تقدر تبقى حتى ل 90 يوم. كما كيعرف الجميع، اذربيجان فيها مناظر وجبال ومأكولات لذيذة وكل شيء بثمن معقول وبجواز سفر مغربي. الشروط باش تمشي، الوثائق المطلوبه: جواز سفر، تذكره الطيران ذهاب واياب، حجز فندقي، تامين سفر مستحب. وما تنساش partager الفيديو باش ديما نجيب لكم بلدان بلا فيزا المغاربه. اللهم يسر.